السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. لا تنسوا الاشتراك على قناتكم مفتاح الحياة وتفعيل الجرس حتى تتوصلوا بالفيديوهات الجديدة. لايك للفيديو وشير لمشاركته مع غيركم. إذن في فيديو اليوم سنعمل وصفة للتخلص من السعال. نعرف أن السعال هو أحد المشاكل الصحية الأكثر شيوعا خصوصا في الفصل البارد، وعندما يكون هناك انسداد أو تهيج في الحلق أو الممرات الهوائية فإن عقلك يترجم وجود عنصر أجنبي بالسعال لإزالة هذا العنصر الغريب. ويمكن أن يكون السعال بسبب عدوى فيروسية أو نزلات البرد والأنفلونزا والتدخين أيضا، أو مشاكل تنفسية مثل الربو، السلة أو سرطان الرئة. ومن أعراض السعال نجد الحكة في الحلق، ألم في الصدر، وعدم الراحة. ولعلاج السعال يمكنكم تجربة العلاجات الطبيعية المنزلية باستخدام مكونات متوفرة في مطبخكم. هي رائعة جدا للتخلص من هذا المشكل سريعا وأيضا آمنة. إذن لعمل خلطتنا اليوم للتخلص من السعال سنحتاج لبصلتين متوسطتين. نعرف أن البصل مضاد رائع للبكتيريا والفيروسات وأيضا الفطريات، لأنه يحتوي على العديد من المركبات منها فيتامين سي الذي يرفع من مناعة الجسم. سنحتاج أيضا لملعقة صغيرة من الكركم. الكركم له خصائص مطهرة إذ يستعمل كمضاد للفيروسات والجراثيم ومضاد للالتهابات، كما أنه يحتوي على مادة الكركمين وهي أحد مضادات الأكسدة القوية، وهو منشط عام ويحافظ على مناعة الجسم. سأحتاج أيضا للزنجبيل. الزنجبيل من الأعشاب الطبيعية التي تعالج نزلات البرد، حيث أن له خصائص طبيعية مضادة للالتهابات تقوي الجهاز المناعي ليحارب كافة الفيروسات والأمراض المختلفة. سنستعمله طازجا، إن كنتم لا تتوفرون على الطازج يمكنكم استعمال المسحوق. وسأحتاج أيضا للعسل الطبيعي، يحتوي على مضادات الأكسدة ومضادات الجراثيم وخصائص مضادة للميكروبات. أيضا يساعد في تهدئة الجهاز التنفسي ويخفف التهاب الحلق، كما أنه يعمل كمقوي للجهاز المناعي ويمنع نزلات البرد. وسنحتاج لمكون آخر وهو الماء طبعا لعمل هذا الشراب. إذن لنمر لعمله وإلى كيفية استعماله. إذا بعدما قمت بتقشير البصل وطبعا تقطيعه إلى قطع صغيرة، أيضا قمت ببشر الزنجبيل. الآن سنمر لعمل الخلطة، لذلك سأحتاج إلى كسرولة سأضع فيها المكونات. إذا كما قلت سنحتاج لملعقة صغيرة من الكركم. هذا كركم يستعمل في الطعام، يفضل أن تأخذوا الكركم أعواد وتقوموا بطحنه في المنزل حتى تضمنوا أن يكون ذو نوعية جيدة ويحتوي على كامل العناصر الفعالة. من الأفضل، لأن النوعية الموجودة في السوق تكون في بعض المرات مضاف إليها مواد أخرى مغشوشة، حتى طبعا هذا الأمر لا يعطي مفعوله عند استعماله. سأضيف أيضا الماء، نصف لتر من الماء.
للكل. وسأضيف طبعا البصل، وسأضيف ملعقة كبيرة من الزنجبيل، ملعقة كبيرة من الزنجبيل، وملعقتين كبيرتين من العسل. ونضع الكل على النار حتى يغلي جيدا. إذا يترك ليطبخ جيدا حتى تنقص تقريبا ربع كمية الماء التي وضعناها. كما يمكنكم أيضا إضافة المزيد من العسل إن أردتموه أكثر حلاوة. إذا بعد ذلك سنقوم بتغطيته بواسطة صحن مثلا، ونتركه منقوعا هكذا لمدة ساعة كاملة. بعد مرور ساعة طبعا على تركه منقوعا سنقوم الآن بتصفيته للحصول على محلول. إذا هذا هو الشراب الذي حصلنا عليه، والذي سيقضي على السعال بشكل رائع جدا. رائحته قوية لكن مذاقه لذيذ لأننا وضعنا فيه العسل. يحتفظ به طبعا في قارورة محكمة الإغلاق، ويمكنكم أيضا الاحتفاظ به في الثلاجة. تشربون من هذا المحلول 3 مرات في اليوم، ملعقتان صغيرتان قبل الأكل طبعا، وطبعا في الصباح يجب أن يكون ذلك على الريق قبل تناول الفطور. من الأفضل ملعقتان صغيرتان بالنسبة للكبار، أما بالنسبة للصغار فيأخذون ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم، الكبار ملعقتان صغيرتان أو ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم كما قلت. هذا المحلول يقضي بشكل رائع جدا على السعال. وطبعا للتخلص من السعال عليكم عدم التعرض للهواء البارد، الاهتمام بتناول الطعام المتوازن والمتنوع، الإكثار من أكل الفواكه كالبرتقال لأنه يحتوي على فيتامين سي الذي يرفع من مناعة الجسم. يجب تجنب استعمال أدوات وحاجيات الآخرين كالمنادل والمناشف. أيضا يجب تجديد هواء المنزل دائما، تجنب التعرض للتغيير المفاجئ من الجو الحار للبارد، تدفئة الجسم ولبس الثياب المناسبة للشتاء. أيضا يجب تغطية الفم أثناء العطاس أو السعال لوقاية الآخرين من الرذاذ الحامل للمرض خصوصا الأطفال. ويجب طبعا غسل اليدين بشكل منتظم وبالأخص قبل لمس العينين والأنف والفم. ولا تنسوا شرب الماء لأنه رائع جدا وسيجنبكم من السعال. إذا كانت هذه خلطة اليوم أو وصفة اليوم الخاصة بالتخلص من السعال وتنظيف الرئة، أتمنى أن تفيدكم. لا تنسوا لايك للفيديو وشير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة، وانضموا للجروب على الفيسبوك. شكرا على دعمكم، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.